وأتلو لهم العفو المجيد. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي أمطر أقطار الرحمة من سحاب المغفرة ونور قلوب العارفين بفيضان أنوار لا إله إلا الله محمد رسول الله وشرح صدور المؤمنين بأذكار لا إله إلا الله محمد رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسلسبيل أنهار لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه وأئمته ومن الذين فازوا إلى أعلى الدرجات بكثرة أذكار لا إله إلا الله محمد رسول الله خصوصا على أولهم أمير المؤمنين أبي بكر الصديق صاحب التقي أصدق بإقرار لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى أعدلهم أمير المؤمنين عمر النقي بفيضان أنوار لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى أعلمهم أمير المؤمنين عثمان الزكي جامع أسرار لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى أعلمهم أمير المؤمنين علي بن أبي طالب صاحب ذي الفقار لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء بأزهر لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى الستة الباقية ببشارة المصطفى وعلى المهاجرين والأنصار وعلى كل من استقر بإقرار لا إله إلا الله محمد رسول الله شفيع في المحشر لا إله إلا الله محمد رسول الله ونور على الصراط لا إله إلا الله محمد رسول الله ومكتوب على باب الجنان لا إله إلا الله محمد رسول الله ومفتوح باب الرحمة على المؤمنين ببركة لا إله إلا الله محمد رسول الله أن أرواح المؤمنين تنادي كل يوم وليل يا رحمن لا ندب أن نحشرنا حتى نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولشيخنا ولمن له حق علينا ولجميع من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله بارك الله لنا في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وإنه تعالى جواد كريم بر رحيم. اللهم صل على